سمية بنت خياط رضي الله تعالى عنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة أخرجه الطبراني في المعجم الأوسط رقم الحديث عاصية بنت مزاحم امرأة فرعون كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل نساء أهل الجنة خديجة وفاطمة ومريم وآسية أخرجه أحمد رقم الحديث مريم بنت عمران كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون أخرجه البخاري رقم الحديث عائشة بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن جبريل جاء بصورتها في خرقة حرير قدراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هذه زوجتك في الدنيا والآخرة أخرجه الترمذي رقم الحديث أم رومان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى امرأة من الحور العين فلينظر إلى أم رومان أخرجه ابن سعد في الطبقات الكبرى رقم الحديث فاطمة بنت أسد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنها من أهل الجنة أخرجه الحاكم المستدرك على الصحيحين رقم الحديث